في برشلونه، مشى لي ال sac à dos، كنهضر مع واحد خينا ب l'anglais و je pense عطيتو passeport امريكاني وكيسحب لي انا امريكاني هو اسبانيولي، بوليسي. هذا هو يقول لي it's Moroccans that do this. هو تيقيد لي في ال PV وهي تبان ليه بانت ليه lieu de naissance المغرب. ويقول I'm sorry. خايب oui. انت ما عندك لاش تصوري راسي. Effectivement انا تبعت ال iPad فين مشى، تبعته انا برجلي. غير بان لي الداو ديالك. مغربي سرقوا مغربي. مغربي في الغربه. Donc ماشي حيت مشى ليا ال sac à dos ولا، mais حيت شوف كيفاش شوهتي الصورة ديال 40 مليون مغربي. شوف كيفاش صرفقتيهم كاملين، رجعتيهم كلهم. خصوصا دوك المغاربة اللي كاينين في الغربه. اللي تيضربوا تماره تماره وجاو يقراو ويحاولوا يعطوا واحد الصورة زوينة للبلاد، صوره لراسهم. كتجي انت كدير واحد.